أولى الناس أولى الناس بإبراهيم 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 للذين نتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون إلا أنفسهم وما يشعرون بآيات الله يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.